السلام عليكم. نكملوا لي ديبويمون ديالنا ديال لي زوبسيرفاسيون انستونطاني. دونك كنا وصلنا يعني سالينا لي زوبسيرفاسيون وبدينا في الاناليز ديال لي زوبسيرفاسيون انستونطاني. دونك جينا الار ستادير روبو et les besoins personnels. Le pourcentage ديالهم هو 9%. Donc قلنا on remarque que le pourcentage de R plus BP est de 9%, ce qui respecte les normes utilisées. Mais puisqu'il y a déjà 40 minutes comme temps de pause, on peut s'efforcer à réduire ce pourcentage. Mais il faut noter que ce pourcentage il varie en fonction des activités observées. Il faut donc consulter pour chaque activité les pourcentages adoptés par les normalisations utilisées. Donc ici, كل secteur d'activité كاين عنده لي بارتيكولاريتي ديالو. دونك ميمكنليناش دي دوني ندير واحد لو سيكتور وغنديرو دي انتربريتاسيون في واحد سيكتور اخر. دونك خصنا نعرفو راسنا هاد لي دوني خديناهم في واحد لا سيتوياسيون في واحد دي كونديسيون، لانتربريتاسيون خصها تكون في هذاك لي كونديسيون. بالنسبه لو دي سيتادير لي ديسكوسيون كيما قلنا il faut distinguer entre deux types de discussions. Les discussions techniques qui sont acceptées et les discussions non techniques, c'est-à-dire bavardage, ils ne sont pas acceptés à faire face. Même les discussions techniques qui ont واحد le pourcentage. ما خصهمش يفوتوه. إلا فاتوه ولاو des discussions techniques بزاف, c'est-à-dire qu'il y a un problème. C'est-à-dire les choses ne sont pas si claires. Les procédures, les modes opératoires, le système adopté, c'est-à-dire qu'il fait مشكل, puisqu'il y a trop de communication, trop de discussion, c'est-à-dire quelque chose qui ne va pas. Donc خصنا نردوا البال لهاد لي زيليمون واحد بواحد. ولكن اون جينيرال بالنسبه لو طو ديال لي كومونيكاسيون اللي هو هنا ديال 3% هو فايت لا نورمال، يعني فايت لي سيتادير لي ليميت ديالو، ولكن ماشي بزاف. مي حنا مالوروزمون في ليتود ما درناش ان ديستانكسيون، سادير ما درناش جوج ديال لي روبريك باش نعرفو ديسكسيون تكنيك اي ديسكسيون نون تكنيك كل وحده والبورسونتاج ديالها. دونك لو كانوا عندنا هاد لي دوني بجوج دونك نقدروا نديرو انتربريتاسيون اخرى. بالنسبه ل لي زاتونت كيقول هنا il faut étudier les sources des attentes et bien évidemment les procédures utilisées et les moyens d'approvisionnement. لان فين تيكون عندك l'attente c'est-à-dire كاين عندك un problème d'approvisionnement او لا un problème de lancement. وجوجهم غنقولوا approvisionnement, soit l'approvisionnement ما كايناش, soit l'approvisionnement كاينه ولكن كاين مشكل في لو لونسمون. هاد لو بورسونتاج هذا تيخصو يمشي لزيرو نورمالمون، يعني هاد لاطونت خصو يمشي لزيرو، ولكن 5% ما كبيرش بزاف، ولكن il doit tend vers le zéro. ودائما هاد لو بورسونتاج هو اللي كيدفعنا باش نشوفو لي بروسيدور واش كاينه ان سينكرونيزاسيون اونتر اي انتر سيرفيس اتولي. شنو هو لاطونت ما بين سيرفيس وسيرفيس وما بين اتولي واتولي؟ شنو هو لونكور؟ شنو هما لي ستوك؟ دونك هنا هاد الا كيعطيك واحد ليماج على هادشي، وفي نفس الوقت كيفتح لك الباب باش دير ايتود على لي ستوك وعلى لي زونكور ou bien sûr les procédures. Le P قلنا pan pour pouvoir bien juger le pourcentage des pannes.
on doit avoir une idée claire sur l'état de parc de machines. راه بعض المرات هاد لو بي دابا عندنا 5%، بعض المرات 5% راه إلي نورمال، وبعض المرات إني با نورمال. ملي تيكون عندك ان بارك دو ماشين اللي قديم يعني اوبسوليت، ديما طيح ديما عندك لي سي نورمال. ولكن ملي تيكون عندك واحد البارك دو ماشين اللي جديد وباقي مزيان وعندك هاد لي بان، دونك هنا كاين مشكل، وربما مشكل كاين في لو سيرفيس ديال المينتونونس، أو كاين مشكل في كومون اوتيليزي لو ماتريال ديال مانيير بيرفورمانس اي اديكوات. دونك هاد لو بي كتعطينا ايدي قلنا على البارك، و حتى هي ايماج على لو سيرفيس مينتونونس. بون لي ديبويمون كيما قلنا ديال لي دوني ما تيوقفوش على هاد الحد، مازال غندير واحد ليطاب اللي ماشي دائما تدار، ولكن بغينا نديروها باش تعرفوه صافي. اي ميثود دائما كاين عندنا لافون اي لابري. قبل ما نبداو اي اورغانيزاسيون اي انترفونسيون il faut faire attention. قبل ما دير اي موديفيكاسيون ولا اميليوراسيون تي خاصك دير واحد la référence de la situation actuelle, des taux, des numéros, des pourcentages, des productions إلى آخره. بمعنى la situation actuelle il doit être chiffré وغادا تبقى comme une référence. إلا ما كانش عندك هاد لا ريفيرونس بديتي تدير في لي زابروفيزيونمون، بديتي كدير في لي زاموليوراسيون ديالك، ما غادي حتى واحد ما غادي يعرف واش زدنا لقدام اولا رجعنا للور اولا بقينا في بلاصتنا. دونك من الاحسن تكون واحد التراسابيليتي، تكون عندك لا سيتياسيون اكطويل بيان شيفري، وهذيك الساعه غادي دوز لي زاميليوراسيون لي شونجمون لي موديفيكاسيون اللي بغينا نديرو، وفي على فان دائما تيكون عندك باش تكومباري ما بين لي دو، واش زدنا شويه واش زدنا بزاف الى اخره. دونك هذا غنقدروا نقولوا مثلا سي ان كيلكو سورس ان طو دو كرواسونس، باش نشوفوا راسنا على الاقل الا كان تطور نعرفوا راسنا بشحال تطوروا. دونك بالنسبه لنا في هذه الحاله هذه حنا ديجا في لافون ملي بدينا كان عندنا لو ان اللي هو 6400، وكانت عندنا لو بي سي دو 20%، كانت عندنا اختارينا لو اس ا 5%، لنعرفوا واش هاد لي زيليمون باقين فالابل اولا مابقاوش فالابل. اوكي ديجا ملي درنا السانتيز لقينا بان le taux ديال لو travail est de 79% et le taux ديال les irrégularités هو de 21%. Déjà le taux d'engagement il était de 20%, maintenant nous avons 21%. Donc نقدروا نقولوا c'est la même chose. Donc on y vient. Donc l'estimation ديالنا كانت صحيحه. دونك اون y vient. ولكن مع ذلك كاينه واحد بتي شونجمون ديال البي. واش هاد الشونجمون ديال البي غادا تاثر لينا على الاس وغتاثر لينا على لو ان؟ اون فا فوار. دونك اون فا كالكولي لو اس بريم، c'est-à-dire لا بريسيزيون، واش لا بريسيزيون نقصات ولا زادت. دونك هنا فيزوالمون نقدروا نقولوا بان لا بريسيزيون كانت 5% غادا تزاد، غتولي 4,80 ولا 90 ولا كيلكو شوز كوم سا. دونك ولات عندنا بلوس دو بريسيزيون. دونك لا فورمول ديالنا اس ايكال راسين كاري ديال 4 فوا 1 موان بي ديفيزي بار 1 فوا بي. دونك لقينا لو بي
هي le 21% et le S لقينا هي 4.84%. دابا خصنا نحسبو le N prime. Donc puisque le P تبدلات le S تبدلات probablement حتى le N غادا تبدل غير le S تبدلات positivement. غنشوفو دابا le N la même formule اللي استعملنا. Donc application numérique عطاتنا 6424 observations à faire. Donc des fois كتقدر تلقى le P ولا داك لو طو دونكاجمون تبدل بزاف و لو اس لو طو ديال بريسيزيون ضعفت و لو نومبر دوبسيرفاسيون ولا خصك دير واحد لو نومبر اكبر. دونك هنا خصك تعاود تكمل ليتود، يعني ما بقاتش ايتود باقا ما عطاتش دو كرون شوز. ولكن بالنسبه للوكا ديالنا عندنا بلس 24 اوبسيرفاسيون افير. دونك بلس 24 اوبسيرفاسيون افير ماشي تا الربع ديال واحد لو سيركوي. دونك ما غاداش تافيكتي لينا ليتود. دونك بالنسبه لينا حنا اوني بيان. دونك غادي اون فا غاردي لو 6400 اوبسيرفاسيون اللي درنا. دونك هنا cette fois-ci on va calculer l'écart type. L'écart type normalement on n'a pas besoin de calculer l'écart type لان هنا السيري ستاتيستيك اللي كونسونطري وحتى بالنسبه لو طو ما بين 20 و 21 وبالنسبه لو اس ما بين 5 و 4.84 c'est-à-dire il n'est pas espacé يعني قراب بعضياتهم. دونك l'écart type نورمالمون غادي نقدروا نلقاو غير فيزيوالمون غنقدروا نلقاو بانه صغير بزاف او n'a pas besoin de calculer. ولكن غنعاودو نديروه باش تعرفوا كيفاش غادي نخدموا به، لان دي فوا غادي يولي مهم اننا نعرفوه. وتا دابا مهم بالنسبه لنا ليتود ديالنا باش نعطيو لا سيكوريتي ليتود ديالنا ولا سميتو داك لا كونفيونس ليتود ديالنا. دونك ليكار تيب الكالكول ديالو هو بي فوان ان موان بي ديفيزي بار ان. دونك الراسين كاري ديال هادو تنعرفوا يعني ليكار تيب هو الراسين كاري ديال لا فاريونس و لا فاريونس هي ليكار تيب بار بويسونس 2. دونك ابليكاسيون نيميريك ليكار تيب هو 0.0051. دونك صغير بزاف سيتادير لي زيليمون سيري ستاتيستيك اي ني با اسباسي يعني قراب لبعضياتهم، يعني لي زيليمون قراب بعضياتهم. دونك هنا غادي نعاودو نشوفو بي ديالنا بالمقارنه. تيقول لك سي n supérieur à 10 et P différent à 0% et différent à 5%, il est possible de dire qu'il y a 95% de chances que P soit compris entre P plus ou moins 2 fois l'écart type. Donc la formule ديالنا هي هذه. دونك ملي حسبنا تلقاو عندنا البي ديجا او لا كالكولي هي 21% و P moins 2 fois écart type هي تقريبا 20%. و P plus écart type fois 2 هي 21%. donc ils sont يعني قراب بعضياتهم. donc l'étude ديالنا il est bien. بالنسبه لي ديبويمون ما تيحبسوش هنا، كاينين بلوزير ميثود بور فير لي ديبويمون. دونك نقدروا نديروا مثلا الكورب ا بي سي باريتو كيميل الى كيميل دي بورسونتاج بور فيزواليزي ليتود. نقدروا هنا مثلا انيوريو حنا لو طون دو طرافاي وناخذوا فقط لي زيريغولاريتي نديرو لهم ايتود نديرو لهم واحد الطابل ديالهم نديرو لهم كلاسمون ونيتوديو كل واحد بوحدو، لان لوبجيكتيف هو باش نديرو لا ريدكسيون ديال اولا نعرفوا لا سيتوياسيون ثم الثانيه باش بور اميليوري. Donc, l'amélioration, ça passe par la lutte contre les irrégularités. اكتفي بهذا القدر والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.